الدراري جبت لكم تمارين اللي خطيره بزاف باش تطلعوا لي زوبليك ديالكم. تبعوا الفيديو حتى الاخر وغتستافدوا 100%. مشاو للتمارين. واحد الحاجه الدراري قبل ما ننسى، سيروا تخدموا هاد لي زيكسيرسيس اللي كنعطيكم وتتبعوهم وتطبقوهم باش غتطلع عندكم فورما واعره. المهم بالنسبه لي زيكسيرسيس ديال الكتاف وديال المهم راه خدمت لي زيكسيرسيس ديال الجسم كامل. رجعوا غير الفيديوهات القدام ديالي فلاشين وراه غتلقاو صراحه تستافدوا 100%. يلا الدراري ديال التمارين. ايوا الدراري سالينا الفيديو لهذا النهار هذا. خدمنا لي زوبليك، خدموا هاد السيريات هادو غيطلعوا لكم لي زوبليك مزيان. الدراري لاحظتكم ما تنساوش الاشتراك، ابوني ولايك للفيديو. ولا عندكم شي تعليقات ولا شي تساؤل خليهم لي في التعليقات. وتهلاو الدراري حتى الفيديو الجاي.